سلام البنات، جمعة مباركة. انا جيت للمدينة القديمة ديال المدينة هنا القديمة في مراكش، نصور لكم هاد الاحياء كيفاش مساكن هنا كيرهبوا لهم الحيوطه. الله يكون في العوان. البلايص اللي كنا كنمشي لهم حنا صغار، هاد البلاصة تيقولوا ليها اش كيقولوا ليها؟ حي قاعة بن ناهض، يعني غنية عن التعريف. هنا فين كبروا والدينا. نوريكم شحال من واحد يعني في العائلة ما بقيناش دزنا لهاد البلاصة هادي. هذا هو الرياض، يعني هذه هي الدار اللي كانت ديال جدودي، دابا راه ولات رياض. شوف تبارك الله كي ولات. هذا هو الحي اللي كنا ساكنين فيه والديا وساكنين فيه عمامي وعماتي. حتى هاد الديور هادو كلهم ناس خواهم مبقاوش فيهم، وكاين ناس مساكن كاع اللي ماتوا. يعني كاين الرياض اللي خاوي ما فيه والو، مبقاوش ساكنين فيه مواليه. نتوما شحال البلاصة كان فيها الصالون، يعني هذا من على برا كنصور لكم، يعني ما الداخل صافي راه ديال مولاه. وانتما كي قلت لكم راه رياض. وهادو بعض الصور اللي صورت ديال الفيديو. مساكن كاع رابو لهم الحيوط، الجوامع كذلك في المدينة. كاين اللي تشقوا لهم محلات ديالهم، كاين اللي رابو ليهم، كاين الريستورات اللي هما لداخل رابو كاع، كلهم رابو. اي والله يكون لهم في العوان، وكاع هذوك مساكن اللي ماتوا الله يرحمهم ويوسع عليهم يا ربي امين. في هذا اليوم الجمعة ولا حنا كندوزو داك الحجر كنقولوا غتريب علينا شي حاجة. وانتم شوفوا معايا اش كي قلت لكم، ريستورات هذوك ريستورات ورابو طيلات صغار. وانتم مساكن كيولاو ليهم المحلات ديالهم. الله يعوضهم خير، الله يعوضهم خير ان شاء الله. عندك يا ربي السلامة.